السي غني. التكريم درب الصحة. لا داعي للسرعة، فإن في العجلة الندامة. قول لي اخويا، بالنسبة للماكله ديالك، شنو تتشهى؟ في ال mois de décembre. Ouais, bien sûr. Merci beaucoup, monsieur. Ce que j'aime أنايا, c'est le caviar, un petit bol de caviar. ياك, un petit toast. ياك, avec le foie gras et avec la confiture de figues. اللهم بارك، هذا plat ديالك ضروري منه. في الشتوى، فاش يكون l'hiver، فاش يبدا décembre à peu près. شنو هذا؟ عجيب دوبي. ياك؟ ماشي هي كتشهى؟ لا، دابا انايا قلت لك اش كنتشهى. هادشي باش نتعشى. اه، مزيان، زعما قال تنقولوا لاباس عليك. لاباس. قلت لي.